السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 33 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نبرمج زر الإكزيت للخروج، الحفظ والخروج، ثم إغلاق البرنامج، وسنضيف زر ريسيف لحفظ البيانات، وبحيث يكون زر السيف يعمل فقط عند التعامل مع زر الإيديت. ثم سنقوم بجعل الشاشة الرئيسية هي التي تظهر مع إخفاء أوراق العمل في البداية، وإضافة زر للشاشة الرئيسية بحيث إذا أحب المستخدم أن يعيد إظهار أوراق العمل يمكنه ذلك. فهيا بنا. سوف نستكمل إن شاء الله الجزء الثامن والأخير من البرنامج الذي كنا نقوم بتنفيذه. نريد اليوم أن نبرمج زر إكزيت بحيث أن الضغط عليه يتم حفظ البيانات ويغلق البرنامج تماما. كذلك نريد أن نضيف زر ريسيف هنا، بحيث أننا عندما تعاملنا مع زر الإيديت عند الضغط عليه كان يحضر البيانات، وممكن أن نعدل في هذه البيانات، لكن لا يوجد إمكانية لحفظها بعد التعديل. فسنضع زر سيف هنا بحيث أنه يعمل مع الإيديت، لا يفعل إلا إذا قمنا بتشغيل الإيديت. بالطبع كنا قد أشرنا سابقا إلى نموذج آخر عندما وضعنا كومبو بوكس مكان التكست بوكس. في هذه الحالة لا نحتاج أن نقوم بعمل زر الإيديت، وسيكون عندنا زر واحد فقط هو سيف يقوم بالمهمتين. كذلك نريد جعل الشاشة الرئيسية هذه تظهر ولا يظهر أوراق العمل عند بداية تشغيل البرنامج، ونضيف زر هنا. هذا الزر عندما نضيفه والضغط عليه يمكن فتح أوراق العمل لرؤيتها والتعامل معها. لنبدأ ابتداء ببرمجة زر إكزيت للخروج والحفظ والإغلاق. سوف أقوم بالضغط دبل كليك على زر الإكزيت. حدث الكليك، أنا أريد أن أقوم بحدث الكليك. يمكنني أن كتابة الكود. أول شيء شاشة المين دوت هايد، سوف أخفي الشاشة. أكتف ورك بوك اللي هو ورك بوك، الملف الخاص بي سيف، وبالتالي حفظت آخر تعديلات موجودة. ثم ابلكيشن أي الإكسل تطبيق دوت كويت، أخرج من التطبيق. يبقى إذا ضغطنا على الإكزيت سيقوم الإكزيت بإغلاق البرنامج وحفظ البيانات قبل الإغلاق. إضافة وبرمجة زر السيف لحفظ بيانات السجل الحالي، وبحيث يكون فعالا فقط إذا تم التعامل مع زر الإيديت، وبمجرد الضغط عليه يرجع مرة أخرى لوضع عدم التفعيل. للتفعيل وعدم التفعيل سوف أقوم بعمل نسخة من هذا الزر، كنترول مع الضغط والسحب، ثم تغيير لسيف. سوف أقوم بتغيير مسمى هذا الزر ل بي سيف بوتوم سيف. دبل كليك على زر السيف. سوف أقوم بكتابة كود. سوف أقوم بنسخ هذا الكود من هنا. لكي لا نضيع وقت في الكتابة، وسأقوم بشرح. ماذا يقوم عمل زر السيف؟ كنت استدعيت الأمر أو السبروتين الذي كنا قد نفذناه في الحلقة السابقة، وهو يقوم بالتشييك أو اختبار جميع العناصر أو الأدوات الموجودة إذا كانت فارغة أو لا. فإذا كانت فارغة سيقول لك أن هناك حقول ما زالت مفقودة أو بدون قيم. نفس القصة عندما تعاملنا مع الاد نيو. ثم سيأخذ الشيت 3 اللي هو شيت CRR، هذا الشيت، ثم يقوم إذا كان تبدأ اللاست آخر قيمة في البي 2 سيضعها في لاست، ثم يبدأ من أول 3 من أول ريكورد حتى نهاية الريكوردز،
ويقوم باختبار إذا كانت القيمة في الريفرنس نمبر هنا تساوي القيمة الموجودة في الخلية B. إذا كانت موجودة سوف يقوم بتنفيذ الآتي. طبعا بالطبع احنا عندما نتعامل مع edit سوف يكون هنا رقم معين ويكون هنا بيانات. سوف يبدأ بتخزين القيم في الخلايا، قيمة السبجكت في السي، قيمة التايب في الدي، قيمة الايشو في الاي، وهكذا. ثم الستيتس اوبشن قمنا بعملها بدالة اف. إذا كانت الاو بي اي ابروف ترو يعني تم اختيارها، إذا ضع في الاتش قيمة ابروف. إذا كانت الريجكت يضع ريجكتد. إذا كانت الاو بي سي هي ترو يضع كانسل، ولن يكون غير واحدة منهم فقط التي ستكون ترو، وبالتالي واحد من هذه الثلاثة أسطر سوف يتم تنفيذه. طيب اف سي بي اس اللي هي assigned value بتساوي true إذا تم التعليم عليها، ضع في الجي حرف الواي، else ما خلاف ذلك ضع حرف الام. بالنسبة للبرانش AA تساوي 0 كما فعلنا سابقا في الإيديت، نفس القصة. for I يبدأ بالدوران حوالين كل محتوياتها ويجمع ما تم التعليم عليه. AA بتساوي AA اللي هي 0 فاضي أو فارغ، and ثم القيمة الأولى ثم الفاصلة، القيمة الثانية، القيمة الثالثة على حسب ما يتم الاختيار. وفي النهاية يأخذ من الليفت حتى نلغي علامة كوما الأخيرة، ويأتي إلى الجي في الورك شيت ويضع قيمة الاي. وبالتالي قمنا بعملية عكسية تماما للإيديت. لو كنا فتحنا كود الإيديت سوف تجد أن تقريبا هو نفس الكود مع الاختلاف، يعني هنا شيت 3 كان في اليسار وسي جي في اليمين وهكذا، لأن احنا نقوم بعملية عكسية الآن. نعود تاني إلى السي. أما إذا كان الرقم الموجود هنا بفرض ان احنا اد نيو وضعنا رقم جديد وضعنا اد نيو، فاذا كان هذا الرقم غير موجود سوف يكتب this record doesn't exist، هذا الرقم او هذا المسمى او هذا الكود ليس موجود. الان نريد ان نفعل زر السيف مع الايديت. فما سيقوم به؟ سوف نغير خاصية الانيبل او الظهور لزر السيف، خاصية enable نجعلها false. إذا عندما أقوم بتشغيل الشاشة لأول مرة سوف يظهر عندي زر السيف غير مفعل. ثم آتي إلى زر الإيديت وأضع في أول زر الإيديت دي سيف دوت enable ظاهرة خاصية التفعيل يساوي true، أفعل true. إذا قمت بالتنفيذ سوف تكون غير مفعل، أي مهما ضغطت عليه لا يقوم بتنفيذ أي شيء. عندما أضغط على الإيديت على أنه لا يوجد قيمة هنا بفرض 57 إيديت، أتى بالبيانات وفتح السيف. الآن السيف أصبح متاحا لي، ونريد عند الضغط على السيف مرة أخرى بعد ما ينتهي إن هو يغلق نفسه. يبقى إذا في نفس كود السيف في النهاية بعد أن يقوم بتنفيذ جميع الأوامر سيف قبل exit sub سوف أقوم بسيف زر البي سيف دوت enabled يساوي false، أعيده مرة أخرى من false. لنرى بفرض أن عندنا سأقوم بتشغيل الشاشة، وبفرض أنني اخترت 757 edit أظهر بيانات 757. سوف أقوم بالتعديل باختيار 220 مع ال 122. لاحظنا هنا 122 سيف تم فتحها. سوف أقوم بالضغط على سيف. سيف تم حفظ البيانات الجديدة وعدل القيمة، أضاف على ال 220 وأغلق السيف، أصبح غير فعال لا يمكن فتحه إلا عن طريق إيديت مرة أخرى.
وبالتالي نستطيع أن نعدل في أي شيء ونحفظه. نأتي للباند الذي بعد ذلك. جعل الشاشة الرئيسية هي التي تظهر ولا يظهر أوراق العمل عند البداية. سوف نقوم عند فتح الملف This Workbook، دبل كليك على This Workbook اللي هو ملف الإكسل كله، ثم أختار من هنا Workbook وأختار Open. عند فتح الملف، عند الفتح الأول مرة، ماذا سيحدث؟ سوف أكتب Application دوت Visible، إظهار التطبيق يساوي False، إذا لا تظهر تطبيق الإكسل. وفي نفس الوقت مين اللي هي الشاشة اللي عندي Show، اظهر الشاشة. سوف نقوم بالإغلاق. سوف أقوم أيضا بتنفيذ البند الرابع، إضافة زر لعرض ورق العمل عند الرفع. البند الرابع، الجزء الرابع. إذا سأقوم هنا بإضافة زر، دبل كليك وورك شيتس، سوف أسميه بهذا الاسم، بحيث عند الضغط عليه يقوم بفتح الورك شيتس أو أوراق العمل، لأننا عندما سأقوم بتشغيل البرنامج كما سنرى لن يظهر أي أوراق عمل، وبالتالي هنا سوف أقوم بالضغط دبل كليك عليه، وعلى حدث الكليك على هذا الزر Application دوت Visible يساوي True، عكس السابق، اظهر الابليكيشن أو اظهر التطبيق، ومي دوت هايد، وأخفني أنا الشاشة، وبالتالي سيكون هو هذا الزر عكس البداية. إذا وضعنا هنا كود True لأوراق العمل أو ملف الإكسل وإخفاء للشاشة، ووضعنا في This Workbook العكس، إخفاء أوراق العمل وإظهار الشاشة عكس بعض. لنقوم بالإغلاق للتنفيذ، سوف أقوم بإغلاق الإكسل تماما، وأقوم بفتح البرنامج مرة أخرى. بمجرد ما قمنا بفتح البرنامج بالفعل أظهر شاشة الحوار أو الشاشة الرئيسية، ولم يظهر أي ورك شيتس أخرى. بالضغط على الورك شيت بالفعل قام بإظهار أوراق العمل وإخفاء الشاشة. نضغط على الزر في الورك شيت يظهر الشاشة وأوراق العمل. لماذا؟ لأن الكود المكتوب في الشو فورم لا يقول لنا أن نخفي أوراق العمل. لو أردنا عند الضغط على شو فورم أن يظهر الشاشة ويلغي أو يخفي أوراق العمل، نفس الكود المكتوب في البداية نقوم بتنفيذه. يعني نفس هذا الكود، نعيد النظر إلى إلى هذا الزر. هذا الزر كان ماكرو يسمى فورم شو. إذن سوف أذهب إلى موديولز فورم شو، لود وشو. لود الشاشة، يقوم بتحميل الشاشة وإظهارها، لكن لم نقل له إخفاء أوراق العمل. إذا أحببت أن يكون هذا الزر عند الضغط عليه يظهر الشاشة ويخفي أوراق العمل، فأضيف له نفس الكود أو نفس الأمر الذي أضفته هنا، application.visible يساوي false، إخفاء، قبل هذان السطرين. أما إذا أحببت أن يكون بهذا الشكل، أوراق العمل تظهر أمامي عند الضغط عليها يظل، يبقى أتركه كالتالي. يعني هذا الزر عند الضغط عليه سوف يظهر الشاشة ويظل فاتحا لأوراق العمل هكذا كيف ما شئنا.
نعود مرة أخرى للكود. إذا استطعنا أن نقوم في هذه الحلقة ببرمجة زر الإكزit، حيث يقوم بالحفظ، يقوم بإخفاء الشاشة، حفظ البيانات، والخروج من البرنامج، إغلاق البرنامج بعد الحفظ تماما. سيقوم بإغلاق كل الإكس. وأضفنا زر البرمجة سيف الذي يقوم عند الضغط على إيديت يقوم بتفعيله، وبالتالي عند تعديل في البيانات والضغط على زر سيف سيقوم بحفظ البيانات المعدلة ويختفي مرة أخرى أو يمتنع عن التعامل معنا أو زر التفعيل كما قلنا سبق. ثم جعلنا الشاشة الرئيسية هذه هي التي تقوم بالظهور ولا عدم ظهور أوراق العمل بكتابة الكود في this workbook بإخفاء أوراق العمل مع إظهار الشاشة. وأضفنا زر هنا، هذا الزر يعيد لي مرة أخرى إظهار أوراق العمل إذا أحببت أن أدخل إلى أوراق العمل أو أعدل بيدي فيه، وهي أمر مسموح إذا كنت أنت تريد أن تسمح للمستخدم بعمله قم بتنفيذه. أما إذا كنت تريد أن تمنحه تماما فلا تقم بوضع هذا الزر. إذا بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية العمل في هذا البرنامج، وإن شاء الله من الحلقة القادمة بإذن الله سوف نقوم بالتنفيذ أو بعمل تطبيق آخر. سيكون في هذا التطبيق مجموعة من الأدوات الأخرى، سوف نتعامل مع مثل أداة الصورة، سوف نتعامل مع الملفات الموجودة داخل الجهاز. يعني سيكون هناك بعض التغييرات والإضافات إن شاء الله. نراكم على بركة الله.